لو المنتخب الوطني انهزم امام الاردن كانت ستقام الدنيا. déjà بدا يوجدوا كما تفضل خويا ابراهيم، الناس في الشوط الاول تما بدات تذبح في المنتخب الوطني. وريت لك ياك الصفحات. وتذبح. وريت لي. C'est pas normal. اذا كان الهدف انت تاعك هذاك، لازم نسموا الاسماء بمسمياتها. لازم الناس نهار كامل، يسمح لي، علموها هذا نهار كامل انهم ينبحوا، يا ما يحبوش يسكتوا. انت تتمنى المنتخب الوطني يخسر امام المنتخب الاردني ولا اللي المدرب تاعو؟ إيه، لا، شوف لي المدرب تاعو، حنا على بالنا. شوف، لو كان ربح اليوم كانت الافراح ستقام في مراكش قبل عمان وان انا قبل لو الأردن. قبل الاردن. لا، حتى وان فاز، يعني نحب انا الاردنيين، ناس خاوتنا واشقائنا. ما أحبابنا. عندنا او احبابنا، لو فازوا ونقول لهم hard luck في اول منتخب يعني شرس. اول مشاركة يقدموا هذا الاداء، برافو عليهم. هذاك المدرب انا قلت لك، ما تقول لي لا نوايا لا اعتقاد لا شكوك، احنا نعرفوا. انا شفتو كيفاش احتفل، بدا تيهرج بنا. ريح ريح tranquille. علاش هذيك الحساسية وهذيك؟ علاش تزيد عليها؟ ما هي الا مباراة كره قدم، حبيتوا ترجعوها لنا مشروع تاع اللي يربح ماشي مصير ربح بصحته. أمة. بارك، ما هيش مصير امه. مباراة مصير في كرة أمة. قدم 90 دقيقة وانتهت. مصير امه، عندنا اولويات حنايا، فهمتني؟ هذا لهو لعب كرة القدم ترفيه. هاي تحولت الى ترفيه.